السلام عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده من حلقاتنا. وطبعا انتوا عارفين ان احنا بنعمل ريفيوهات بشكل مختلف شويه عن باقي الناس اللي بتعمل ريفيوهات العربيات. بنهتم طبعا بالعفشه وبالموتور، لان دي حتت صعبه حد يوصل لها ومش كل الناس بتتكلم عنها. النهارده ان شاء الله معانا عربيه تعتبر من فئه الاس يو في، 1500 سي سي، 136 نيوتن متر، 103 هورس باور، 7 مقاعد، اللي هي تويوتا راش. طبعا التويوتا راش تعتبر من العربيات زي ما قلنا العربيات ال7 مقاعد الكبيرة العائلية. ولحد دلوقتي على فكرة لسه بتتباع بره على انها تيريوس، يعني موجودة بره نفس الامكانيات وكل حاجة، بالثبات الالكتروني اللي فيها، بالست ايرباجز تقريبا، بتتباع بره على انها التيريوس. النهارده ان شاء الله هنشوف العفشه كده ونبص بصه سريعه على الكابينه وعلى الطاره وعلى الحاجات دي. لو انت اول مره بتشوفنا يا ريت تشترك معنا في القناه، بنتكلم في مواضيع كتيره جدا. عندنا بلاي ليست كامله لمعظم العربيات اللي موجوده في السوق. ويلا بينا نبدا الحلقه بتاعتنا دلوقتي. زي ما احنا شايفين كده الكابينه بسيطه جدا، ما فيهاش افكار كتير. عندك الفتيس 4 سرعات، فتيس خريطه، حاجه اعتماديه. طبعا برضو الشاشه تعتبر بسيطة، تقدر توصل لكل التطبيقات. زي ما احنا شايفين برضو التكييف بكر، مش تكييف بقى شاشة وحاجات. الطارة برضو مالتي، تقدر ترد على التليفون، تقدر تقلب في الميديا اللي انت مشغلها. وطبعا ما شاء الله المساحة جوه كبيرة جدا، 7 مقاعد. وعلى فكرة الصف الأخير بتاع الأطفال برضو تقدر توصل تقعد فيه مرتاح. ممكن حد متوسط يقدر يقعد فيه مرتاح وكويس، مش ضيق قوي يعني. لكن يعيبه ان هو ما فيهوش بس تكييف، ما بيوصلش للاخر خالص، او ما فيش فتحات تكييف. لكن طبعا التكييف اكيد هيوصل لاخر صف او لثالث صف. وزي ما احنا شايفين الموضوع بسيط يعني، مش العربية اعتمادية بشكل كبير. زي ما احنا شايفين طبعا الكاوتش بتاعها او العجل بتاعها شكله لذيذ الى حد ما، ومقاسه زي ما احنا شايفين 17 60 215. طبعا قدام طنابير او زي ما بيقولوا عليها اقراص مهواة، ورا طبل. طبعا كان يستحب ان هي تبقى امامي وخلفي، اللي هي السكاكين او الاقراص المهواة، كان هيديها ثبات اعلى، رغم ان العربيه متجهه طبعا للاعتماديه بشكل كبير جدا. وده بينعكس طبعا على الشكل والتصميم وعلى امكانيات العربيه نفسها. زي ما احنا شايفين طبعا الجنط فيه زي لمسات جماليه كده، والجنط بصراحه شكله حلو. انا شخصيا عاجبني شكل الجنط ما شاء الله. الجنط زي كده هتلاقيه طبعا بمبلغ وقدره. ده كده الشكل الطنابير او السكاكين الاماميه. ورا طبعا اللي هي طبل، يعني بيقولوا عليها بأبايب وفي ناس بتقول عليها طبل، لكن الشكل ده من الفرامل بيقولوا عليه السكاكين. ده المساعد الامامي زي ما احنا شايفين كده. وطبعا التعليق الامامي ماكفيرسون، ما فيهوش افكار كتيره. وكنا اتكلمنا طبعا على تعليق الماكفيرسون في اكتر من عربيه. ده طبعا الدخول ببصمه، هي ببصمه ومفتاح. وطبعا زي ما قلنا العربيه عامل لها لمسات جماليه كده خفيفه، وهي متجهه طبعا للاعتماديه بشكل كبير جدا. وزي ما احنا شفنا ده طبعا التعليق الامامي من تحت. زي ما قلنا ده القنطره والمقصات اهي، وهي طبعا معزوله بالكامل من تحت عشان العوامل الجويه والميه والكلام ده كله. والجسم طبعا بما انه طويل بتاع العربيه فمدعم بزي خوص او حاجه بالعرض، بحيث ان هو يدي ثبات للعربيه في المنعطفات، لان طبعا الجزء الصاج الطويل ده. وزي ما احنا شايفين طبعا العزل بتاع العربيه، ده كده المقص، وده كده تيش الميزان. ده كده المقص اهو، وده شاش الميزان والمساعد، وده الميزان نفسه اهو اللي احنا معلمين عليه. ده ميزان التعليق الامامي. وزي ما قلنا طبعا العربية معزولة من تحت، وده اللي هو السيليكون عظم او من الشاسيه من تحت. ودي الدعائم اللي بعرض العربية، هتلاقيها يعني كتيرة محطوطة بشكل كبير في عرض العربية. ده طبعا الشكمان دي علب الشكمان. ده التعليق الخلفي، ده دونجل اهو ماسك في بطن العربية من تحت اهو زي ما احنا شايفين. وده طبعا السوسته دي اللي هي بتاعت المساعد، والدونجل طبعا ماسك لاخر العربية المساعد. وطبعا في ميزان خلفي، هو مش التعليق الخلفي مش متعدد النقاط، ولكن في ميزان خلفي. ده طبعا الكورونا الخلفية، لان هي العربية دفع خلفي مش جر امامي. ده طبعا كورونا، والحتة اللي فيها دي بيقولوا عليها ساعات بيقولوا عليها الصليبة، ساعات بيقولوا عليها الفلانشة الخلفية. وزي ما قلنا طبعا العربية مدعمة كلها بالعرض، بحيث ان هو تبقى مدية ثبات للبودي نفسه او للبدن بتاع العربية.
انا بحب بس اديكم فكره عن الموضوع كله، بحيث اللي يشتريها او اللي يفكر فيها يبقى عنده معلومه كامله. دي الطوبه الخلفيه، وزي ما قلنا يعني كان يستحسن ان هم يحطوا امامي وخلفي سكاكين. ده طبعا شكل المساعد الخلفي، وده الياي او السوسته المساعد ورا، والسوسته راكبه فوق الدنجل زي ما احنا شايفين كده. فما شاء الله زي ما قلت لكم العربيه اعتماديه بشكل كبير جدا، واحنا عارفين طبعا الياباني بيبقى متجه للاعتمادية أكتر منه على الشكل والحاجات التانية أو الكماليات، رغم طبعا العربية فيها كماليات كتيرة. ده طبعا الميزان، تيش الميزان ورا، بس تيش الميزان صغير هنا شوية. زي ما قلنا طبعا العربية متجهة للاعتمادية بشكل كبير جدا. لو انت اول مرة تشوفنا يا ريت تشترك معنا في القناة، بنتكلم في مواضيع كتيرة جدا وبنعمل ريفيوهات للعربيات بشكل مختلف. زي ما قلنا ما تنسناش باللايك والشير، ويا رب تكون الحلقة عجبتكم. معلش حلقة سريعة، لكن بنحاول ان احنا نعمل لكم ريفيوهات بشكل مختلف مفيدة اكتر من الشكل والحلقات اللي الناس بتعملها التانية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.